تبكيك عيني تبكيك عيني لا لأجل مثوبة لكنما عيني لأجلك باكية تبتل منكم كربلا تبتل منكم كربلا بدم ولا تبتل مني بالدموع الجارية ألست رزيتكم رزايانا التي سلفت وهونت الرزايا الآتية حسين ما غسلوا اصرخ حسين ما غسلوا ولا لفوا في كفن تدري لو ما تدري ما غسلوا وما لفوا في كفن يوم الطفوف ولا مدوا عليه رداء عار عار عز الإسلام والمسلمين عاري عار تجول عليه الخيل عادية حاكت له الريح ضافي ميزر ورداء يلتبجي على المظلوم ظنك ما حصل تغسيل اسمع اسمع لو سئلت غسل الحسين تقول لا كفن الحسين تقول لا لكن هذا الشاعر يقول لا الله يرحم ابن نتيف رحمة الأبرار يلتبكي على المظلوم انت يعني المؤمن يلتبكي على المظلوم ظنك ما حصل تغسيل غسل النال ما حد نال مثل من جبوم تسيل الغسلة شمرت لسيوف وتقلب عواد الخير وتشفن شفن لكن اذا الذكرى يتيه البال خمسة اثواب غسل لا كباقي الاغسال حنوط لا كباقي الحنوط اكفان لا كباقي الاكفان تقليب لا كباقي التقليب بس الحسين بخمسة لفوا المظلوم خمسة اثواب شوف تصوير ابن نتيفها بخمسة لفوا المظلوم جسمه مثل داح الباب ثوب من دم الجاري وثوب الفصلو غتراب ثوب بال ويا سهام وثوب من دم الأحباب بدم لفه السجاد ولولا البارية من شاء تعلموا العطية شلون قدر على حمله هل مقطع اللي قطعوه إربا إربا قطعوه قطعوه ابن رسول الله إربا إربا كيف قدرت على حمله
شلون جابوا لك قطعة بارية حصير يا ابو محمد حصير حصير يا ابو سامي حصير جابوا لك قطعة بارية وجمعوا صالح ولف عسى عين العمى ودنك وشال حط بوسط قبره تحفظون حط بوسط قبره وتخوصر وانحنى له وراب لحده وبالضماير تشتعلنا هو قال وعد لأبوه قال لأبوه يقول من العطية وعد عطى أبوه وعد يا أبويا لقضي بالبكا أعيد إليك هذا يا أبويا لقضي بالبكا ليلي يا أبويا لقضي بالبكا مثلك ما شفنا مكفنينا في البواري من بعد ما يبقى ثلاثة أيام عاري فوق الثرى وسترك يا ابويا بحلف الأغباء روحي فدالك يا الذي للغسل ولا الجسد منا ينحمل من فوق شيء ولا الجنازة هللت خلفها ما حد حفار قبره واره جثته في أصراخ حسين